السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. يعني إن شاء الله دردشة حوالين السؤال اللي بيجي ممكن كود اللون. عاوزين كود اللون اللي احنا أحيانا واحنا بنرش عربيات أو كلام من ده، في لون بنرشه بنلاقي أسئلة بتقول إيه؟ عاوزين كود اللون. يعني في أي مكان عامة لو حبيت تسأل على لون، يعني لو سألت على كود اللون زائد موديل العربية ده هيسهل الموضوع معاك كتير. يعني أي حد بيرش أي لون عربية مثلا تقول له ممكن موديل العربية ده وكود اللون بتاعها ايه كده. انت بالشكل ده تروح لاي بتاع بويات، اي سيستم بويات، الموضوع هيكون سهل معاك جدا. تقول له انا عايز اللون الاحمر اللي رقمه مثلا 3M2 بتاع BM او بتاع نيسان، ده هيخش هو على الفاتوره بتاعت الBM يطلع الكود. الموضوع ان شاء الله يبقى سهل. لكن كود اللون ممكن يقول لك هو كود وانت مش عارف هو بتاع موديل ايه، يخليك بقى تقعد تلف كتير في الموديلات. تمام كده. طيب هي القصه يعني ماشيه ازاي؟ هنفرض مثلا تويوتا، BM، مرسيدس، ايا كانت الشركه اللي بتصنع العربيه، بترش العربيه مثلا بلون احمر، وعربيه تانية بلون ازرق، وعربيه بلون اسود، اي الوان كتيره بقى. بتيجي مثلا عند اللون الاحمر، بعد ما بترش اللون الاحمر ده بتمسك اللون ده كده، اللون ده بتطبع على رقم الشاسيه بتاعه كود. اللون ده بتاع تويوتا مثلا، تقوم عامله الكود بتاعه ايه؟ 3R3، ده خاص بالاحمر. فانت شفت واحد بيرش لون احمر، لو سمحت هو العربيه دي تويوتا اللي هو الكود بتاعها 3R3. ليه؟ ممكن تلاقي درجه تانية من الاحمرات، احمر فاتح مثلا او احمر غامق او احمر ميتاليك، تلاقي ليه في تويوتا برضو تلاقي ليه كود تاني 3R7 مثلا. تمام كده. والازرقات نفس الكلام. الازرق ده ممكن يكون رمزه مثلا بي، اللي احنا الرموز دي كده يعني ده تجربه كده بس، BM5. وتلاقي الازرقات التانية بي مثلا 6-9 درجات التانية. ونفس الكلام الاسود، اسود ميتاليك، اسود بدون ميتاليك، وهكذا. طيب القصة دي اتعملت اهي. تمام. اللي بيحصل بقى من الناحية التانية ايه؟ شركات بويات السيارات. احنا بنقول على سبيل المثال شركات بويات السيارات اللي هي الشركات اللي انتوا عارفينها، الجلازوريت، RM، الكروماكس، الكابسي، الميدو، الناشونال، كل الشركات بتاعت السيارات اللي بتصنع بويات السيارات، اللي بتعمل بويات السيارات. طيب بيكون عندها باليتة كده فيها مجموعة ألوان، مجموعة ألوان كده اهو. مثلا هنفرض الجلازوريت عندها فاتورة كده، دي بتاعت تويوتا، دي كده خاصة بالتويوتا، فيها بقى كل ألوان التويوتا، الأحمر بدرجاته، والأزرق بدرجاته، والأسود بدرجاته، والأخضر بدرجاته، وي دي خاصة بالتويوتا. وعاملة فاتورة تاني خاصة بالنيسان، فاتورة زي دي كده اهو. وعامله فاتوره تانية خاصه بالBMW اهي بالوانها كلها. طبعا هي بتبقى فواتير كتيره، مش ولا ده بتبقى كتيره جدا. والاحمر ده اللي هو ال3R3 ده عندها منه بتاع 3-4 عينات، غير الاحمر اللي هو ال3M5 او ال3R2 ده. يعني هي عندها شويه عينات منه. ليه؟ لان في المصنع وهم بيرشوا اللون الاحمر ده بيرشوا منه بنظام حاجه اسمها باتشه او براميل كبيره كده، بيرشوا اللي هي العربيه 3R3. تمام. اللي هو الاحمر بتاعها في تويوتا على سبيل المثال، يعني اي شركه، وهم بيرشوا بالبرميل ده احيانا الباتشه دي بتخلص، بيكملوا يعملوا عربيات تانية بباتشه تانية او برميل جديد يكون نفس الدرجه، بس ممكن تلاقي فيه ايه؟ فاتح سن قافل سنه، بس هو 3R3 ممكن، يعني ممكن يكون في تويوتا، ممكن في شركات تانية، او ممكن ما يكونش موجود، ولكن ممكن. علشان خاطر كده جلازوريت بتيجي تعمل ال3R3 ده، بتعمل لك منه 3 درجات. بتعمل لك منه الدرجه الفاتحه والدرجه الغامقه والدرجه الوسط. انت لما تيجي لك العربيه ال3R3 بتاعت تويوتا دي، بتطلع الفواتير الخاصه بتاعت تويوتا من الجلازوريت مثلا، بتشوف انهي واحده اللي مقاربه اليوم، هي ديت. بتمسك دي كده اهو، بتمسك دي بيكون لها كود، بتمسك الكود ده بتدخله على الكمبيوتر
الخاص بشركه جلازوريت. بيقول لك الاحمر ده متكون من ايه؟ من شويه احمر على شويه اخضر، عبال ما يجيب لك الدرجه دي. هو بيكون عنده السيستم بتاعه، بيكون عنده الدولاب في احمر واخضر، وعنده الوان تجمع اي لون خاص بالعربيات في العالم. تمام كده؟ طيب واللون ده عنده فواتير تانية، ونفس الكلام عامله للفيات. الفيات عندها احمرات، عندها هي الفواتير بتاعتها. طب شركه بي ام مثلا او تويوتا برضه عشان ما نتلخبطش، نزلت لون جديد، يعني لون مش موجود عند الشركات ديت، ولا موجود عند كابسي، ولا موجود عند الار ام، ولا موجود عند الكروماكس، ولا موجود عند الشركات دي. الشركات دي بتعمل حاجه اسمها تحديث او ابديت للالوان. بتجيب اللون وتعمل له تحديث على السوفت وير عندها، وتنزل له ورقه ينضم للسيستم عندها. اصبح كده ايه بقى، هو اول باول بيحدث منه. واللي عارف الكلام ده بتوع الالوان، يعني بتوع الالوان دايما ايه، كل فتره شركات بويات السيارات سواء كابسي او ار ام او الديكسون او بينزلوا له بتوع الالوان تحديثات جديده. ليه؟ في الوان بتتحدث، الوان بتنزل جديده، وهكذا. يبداوا ان هم ينزلوا اللون بتاعها ويشتغلوا عليه. طيب بالنسبه للعربيات اللي ملهاش اكواد الوان دي بقى بتتعمل يعني ليها كذا حل. ازاي بقى؟ انا جاي العربيه ملهاش كود لون. هنفرض ان هي اي عربيه من دول اهي، جات العربيه دي اهي ديت ملهاش كود، الكلام دون زي ما اتفقنا. طب هنفرض ان هو نيسان مثلا، يبقى الاحمر مثلا هتلاقيه ايه واي 4 ده الاحمر. هتلاقي معظم الاحمرات الخاصه بانسان هتلاقيها بتبدا بحرف الاي، ومش شرط. مثلا الفيراني هتلاقي الفيراني ايه كي 51 ادي الفيراني. هتلاقي درجه من درجات الفيراني كي اي سي بيتقال عليها برونزي احيانا، او هي برونزي. كي مش هتلاقيها خاصه بدرجات الجري اللي هو الرمادي او الرصاصي ده، هتلاقيها متعلقه بكده. ونفس الكلام الشركات دي عامله الالوان بتاعتها. طيب انا دلوقتي جاي العربيه ملهاش كود لون، في الحاله دي بنعمل ايه؟ العربيه اهي ده لون العربيه، ببص على رقم الشاسيه ملهاش كود، بتجيب الفواتير بتاعت اي عربيه سواء نيسان او بي ام او مش عارف، اللون اللي جالي احمر، بمسك الاحمرات بتاعت الفيات مثلا او البي ام او الجلازوريت او الماركات. بمسك الفواتير كده بقى الاحمرات اللي هي الخاصه بالشركه دي، بقربها من هنا. هو اللون ده هو اللون ده هو ده. ايه ده يا عم؟ ده بتاع الفيات. خلاص تعمل لون الفيات وترشه. هو بتاع الفيات بس عايز يتعدل سنه، بتجيب انت اقرب درجه وتبدا اللي انت تعدل او تجيب موديل تاني البي ام مثلا وتقربه، او موديل مش عارف ايه. ثواني يا بابا، ثواني عشان بسجل. او اي موديل تاني وتقرب كده اهو. هو مش هو، تبدا تشوف ايه اللي ناقصه وتبدا اللي انت تعدل فيه وتشتغل عليه. افضل ما انك تبدا يدوي امسك اللون، ان ممكن حد يقول ايه انا همسك اللون يدوي كده واشتغل عليه وهعرف اجيبه. اخش على السيستم بتاع الالوان اللي موصول بسيستم الالوان او الدولاب بتاع الالوان اللي بيتعمل منه الالوان دي. هنا في علب مليان علب الوان يمسك الاحمر ده يبص له كده، بس انا فنطتك ده انت شويه احمر على ازرق على 2 جرام مش عارف ايه، ويعملوا ويجيبوا. ممكن عادي، في ناس ما شاء الله ربنا يوفقها ويزيدها علم يعني وممكن، بس يعني الافضل هو ده يمكن تلاقيه بدون ما انت ممكن تعمل التشكيله بتاعتك دي، وفي الاخر شويه الالوان دول تلاقيهم راحوا اصلا في سكه تانية، ولا تعرف توديهم ولا تجيبهم، وتضطر ان انت تركنهم وتشغلهم بطانه. تمام؟ فدي طريقه كويسه. وفي طريقه تانية اللي هو الجهاز اللي بيقيس او بيعرف اللون. في جهاز بكتور عدسه كده بحاجه كده، علبه كده، كنا عملنا لها فيديو ان شاء الله تلاقي عندكم. بيتحط على جسم، بتمسك الجسم بتاع، انا جاي لي عربيه ملهاش كود لون، بتلمع اي حته في الكبوت مثلا او الرفرق تلمعها. هنفرض مثلا شركه كروماكس او كابسي او الديكس، اي شركه
بيكون ليها الجهاز ده خاص بيها، السوفت وير بتاعه متحمل عليه السيستم بتاعها. كبسي مثلا، كبسي عندها الجهاز ده، بتجيب الجهاز ده السوفت وير بتاعه متحمل عليه الدولاب بتاعها. تمام؟ وانظمه الالوان اللي هي انظمه الالوان الخاصه بالموديلات، بتمسك الجهاز ده، بتلمع اي جزء في العربيه وتحط عليها عدسه، بيقرا اللون، بياخد هو ده المفروض. يعني ممكن شركه تختلف عن شركه، يعني ممكن عدسه تختلف عن، او من جهاز يختلف عن جهاز. يعني في اجهزه بتكون احدث من اجهزه اقل من اجهزه السوفت وير بتاعها متحمل عليه اكواد الوان كتير. يعني يجيب لك الدرجه تيبيكال ليه الاوبشن بتاعه عالي، عليه تحديثات وخيارات كتيره جدا. مجرد ما يحط الجهاز على العربيه كده، يقرا اللون، يبدا يشوف اقرب عينه ايه، ويبدا ان هو يقول لك هو ده، يقوم مطلع لك، يقرا العينه دي، يقرا العينه بتاعت اللون، يقوم مدخلها يقراها، يقوم قايل لك اللون ده عباره عن كذا، وبيعملوا اكتر من عينه، يعني بياخد اكتر من لقطه، مسحه واثنين وثلاثه، ياخد اللون، المسحه دي، يقول لك اللون ده في شركه كبسي مثلا، انت بتقرا بكبسي اللون دون. طيب هو خد القرايه وعرفك اللون ده او الدرجه دي عباره في السيستم عن اللون ده، على شويه من ده، على شويه من ده، تبدا توصل للدرجه دي. اخدها واشتغل. يعني في جميع الحالات، سواء انت هتختارها من الكروت او من الجهاز السبكتور او اللي هو بيقيس اللون، اختبر اللون الاول قبل ما ترش، لان الجهاز مش شرط يديك نفس الدرجه على فكره، سواء الجهاز او الكروت. انت دايما بعد ما بتختبر القصه دي بتعمل عينه من اللون على العربيه، وتبدا اللي انت ترش يعني. بس ادي الفكره كلها حوالين، يعني احنا قلنا دردشه الموضوع يعني طول بس شويه عشان خاطر اتفرع شويه. يا بس اللي عنده بقى اي اضافه او اي استفسار سيب في التعليقات. متهيألي كده الحمد لله تمام. جاي عربيه ملهاش كود لون، يا اما نعرفها عن طريق الكروت، نمسك اقرب كارت يعني ونقربه العربيه، او الجهاز اللي بيقيس اللون، او ممكن حد يجتهد ويعملها هادي او حاجه. وفي يعني بس كده يا رجاله، اللي عنده اي اضافه يسيبها لاخواته. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد، الفكره تكون واصله. والكلام ده مش شرط الماركات، قلنا في اي ماركه مثلا الماتسوبيشي برضك منزله العربيات بتاعتها اخضر احمر مش عارف ايه، الماركات دي شركات البويات عامله لها كروت بتاعتها خاصه بيها. الكود بتاعها مثلا 3M3 او 3M5 او ايه زد 11 ايه مش عارف ايه، الشركه عندها كل الالوان تلاقي مكتوبه عندها، الا اذا كانت الشركات ايه لسه ما نزلهاش تحديث عند الشركات او حاجه، دي عن طريق الجهاز او عن طريق اقرب لون، والامور يعني الحمد لله بتمشي. فانت حابب تسال حد عنه عشان تسهل معانا مع نفسك الموضوع، تقول له هو العربيه دي موديلها ايه وكود اللون بتاعها كام. والحمد لله احنا يعني على قد ما ربنا بيقدرنا بالنور في التلاته مفيش حاجه، ولكن حبينا بس ايه ندردش ونوضح شويه حاجات حوالين الموضوع ده. اضافتك سيبها لاخواتك في التعليقات، حد يستفاد بيها. ما تنسوناش في دعوه حلوه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.